وانا التهي اقط شاي وقهوة. ولك دولة جدد ما شايفتهم قبل. شمدريج؟ مو طبيت بالغلط للاستقبال وشفتهم شلون شباب. الله يبشرك بالخير حبي، خل افوت بالشاي. اللهم اجعلهم جوقة مال مطايف في عيني، انا مستقرة عاطفيا. كرة بمحاولة ملعوبة خطيرة. اسمع يابا، بابا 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 خسرانين بابا، يقول يلعب رحمة لأمك هذا لعب. السلام عليكم. سلام يا سلام، عينك عينك. بالنسبة للمدرب. ها بشري، هو خلاني مبدعة بالغير اشوف شي، بس ذاك اللي من ذيك الجهة بالباب بس حسيته فاهي. دخلي لهم الزبيب وشوفي هذا اللي قاعد من ورا الباب. عادت. اي هجمة. يلا، هجمة. يا جو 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 جو، رمضان كريم. اجمعين ان شاء الله. نزل عينك لك. ها شلونه؟ حب كبير هو واليمه مو قياسي. زين، وهذا اللي قاعد بالنص اللي لابس دشداشه بيجي وشماغ اسود؟ لا، هاي عطاه بالاستقبال بالغلط. كرة بمحاولة ملعوبة، تسديدة قوية نورين. روح يا ما طابة. مبارك عليكم الشهر. علينا وعليكم يابا، كامل شبعوا الشباب. محتاجين شي بعد؟ يرحم امك، سديت الشاشة، بس خلينا نباوع الهجمة. هو طلع بيشوف الهجمة. لا لا لا، هسه تدفعون فلوس الشايات والعصاير والكابتشينو. لا لا.